بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. وقلنا إن الجري معناه تقليل الزمن بالنسبة للمسافة، والجري لون من السرعة. وقلنا أنك لا تدرك من يجري أنه يجري إلا إذا كان جريه قفزا. جري انسياب ما تدركوش، وفرقنا بين الجري القفز والجري الانسحاب. وقلنا في حركة الظل وأيضا في حركة نمو الإنسان قلنا أنه ما بينموش في آخر النهار، بل بينمو في كل أجزاء النهار جزيئا بسيطا من الملي اللي هو بيزيد. وقلنا كل يجري لأجل مسمى، والأجل هو المدة المحدودة، يا مدة يا زمن. إن أردنا ظرف الزمان قلنا مدة، وإن أردنا المكان قلنا مسافة. طيب، يجري لأجل مسمى، ما هو الأجل؟ الأجل إما أن يكون الأجل النهائي لوجود الشمس والقمر، وبعدين تيجي إذا انشقت السماء، وبعدين إذا الشمس انكدرت، وإذا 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 وإذا، يبقى ده الأجل. تظل تجري إلى أن يجيئها الأجل ألا تجري فتكور، إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت. أو أن ذلك تعبير عن عملها اليومي، لأن احنا عرفنا إن الشمس لها مطالع متعددة. صحيح المشرق جهته العامة واحدة، لكن من هنا ولا من هنا ولا من هنا ولا من هنا، فإذا المشرق وإن كان جهة عامة واحدة إنما له أماكن. وقلنا إن في بعض المعابد عملوا طاقات لمطالع الشمس في مصر، طاقات لمطالع الشمس كل يوم تطلع من طاقة، اليوم ده ما تطلعش من الطاقة دي، وبكرة تطلع من الطاقة دي، كل يوم لها يبقى كل يوم لها منزلة ولا مش منزلة، وتظل تقطعها ثم تعود مرة تعود مرة فإلى أجل مسمى، يعني يومي تنتهي. ولذلك احنا بنسميها البروج. الشمس تنتقل في منازل متعددة، احنا بنسميها بنسميها البروج: برج الحمل، وبرج الثور، وبرج السرطان، وبرج الاسد، وبرج السنبله، مش كده؟ وبرج العقرب، وبرج القوس، وبرج الدلو، وبرج الحوت. كل واحد له زمن. هذه الابراج بتحدد عمليه الطقس العامه، يعني حراره، بروده، هواء، مطر، كل دي بتحددها. لكن اللي يفسد عمليه التحديد المضبوط في الكون العمليات اللي بيعملها الانسان، او العمليات. افرض مثلا احنا قلنا ان الهواء هيبقى رطيب، وهواء سكسك، وهواء مش عارف نسيم، وبعدين حصلت حريقه في غابه. الحريقه اللي في الغابه عملت ايه؟ علشان النار عايزه اكسجين، بتاخد اكسجين الجو ده كله، يقوم لازم يجي هواء له تاني يملأه. ما دام هيجي له هواء يملأه تاني، يبقى لازم يجي بشده ولا مش بشده؟ يجي بشده. فتختل المساله وتختل الحسبه. نظر التجارب اللي احنا بنعملها، التجارب الذريه اللي بتعمل تفريغات في الجو دي، اللي مخليه المساله ما تجيش منضبطه تمام الانضباط على الابراج. كل يجري لاجل هناك بقى الابراج اللي احنا قلناها الاثنى عشر دي، اللي بيقول فيها: حمل الثور جوزة السرطان، ورعى الليث سنبل الميزان، عقرب القوس جدي دلو وحيث ما عرفنا من أمة السريان. بالتركيب كده، واللي بيتابع الجرايد علشان يعرف البرج بتاعه يشوف هيلاقيها موجودة في كل يجري لأجل مسمى. يبقى أول آية رفع السماوات بغير عمل، خلاص، استواء على العرش. سخر الشمس والقمر، دي آية تانية. كل يجري لأجل مسمى، يدبر الأمر. الله، فيه شيء تبرزه القدرة وأبرز، انما له صيانه.
له ايه؟ له صيانه. الصيانه دي عايزه تدبير بقى. ولذلك قدر فخلق بالقدره، خلاص، ودبر بقيوميه، قائم على امره. يعني كل حاجه كل يوم هو في ايه؟ كل يوم هو في ايه؟ كل يوم هو في شأن. يبقى اذا التدبير، معنى التدبير يعني ايه؟ يقال فلان دبر وفلان فكر. التفكير البحث عن الشيء لإخراج المطلوب منه. انت لما تجيب شويه حب مثلا غله ولا حاجه وتفركها بايدك كده، عشان تعمل ايه؟ عشان تطلع الحب. اهو ده لب الفكر. يبقى الفكر بيعمل عمليه بحث، ينقب لحد ما يطلع لب الاشياء. التدبر يعمل ايه؟ يقول لك اياك ان تقتنع بما هداك اليك فكره الان، شوف هينتج منه ايه بعدين، احسن ربما يعينك ويسعفك دلوقتي وبعدين يجيب لك ايه؟ يجيب لك عطب فيما بعد. الناس اللي اخترعوا المبيدات الحشريه دي زمان، لما اخترعوها قعدوا يفكروا في ايه اللي يموت الحشرات، مش كده؟ الحشرات دي ايه اللي يموتها؟ فاخترعوا المبيد الحشري. وبعد ذلك بقى باختراع ايه؟ قال لك خلاص ما عدناش هنشوف الحشرات ومش عارف ايه وبتاع، واستعملوا المبيد الايه؟ الحشري. الحشرات نفسها زي ما قلنا زمان بقت كيفة مبيد وعلى عادش بتنفع. ليه؟ لأنها خدت مناعة منه. ومش دي بس، مش ما نفعتش، وضرت المبيدات أشياء أخرى، لدرجة إن الذين زهوا على الدنيا بأنهم اخترعوه هم نفسهم اللي عملوا قوانين تجرم من يستعمله. يبقى ده ما تدبرش بقى، يبقى صنع الشيء ليعطيه الخير العاجل دلوقتي، انما ما شافش العاقبه ايه. لان التدبر معناه ان تنظر في دبر الاشياء. ولذلك افلا يتدبرون القران، ما تنظرش الى وجهه الايه بس كده، شوف ورا الايه ايه. ولذلك سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول ايه؟ ثوروا القران. ثوروه يعني ايه؟ زي ما تسيل الارض انت كده، ثوروه يعني طلعوا منه الايه؟ طلعوا منه الكنوز اللي في ما تنظروش الى الايه؟ ما تنظروش الى فاذا التدبر هو اللي يحمي حماقه التفكر. التدبر يعمل ايه؟ يحمي حماقه التفكر. مثلا العيل اللي بينام ما يروحش الدروس، ولا يروح الدرس ينام، ولا ما يذاكرش، ولا مش عارف ايه وبتاع، ولا ما تدبرش العاقبه، ما تدبرش بس بلاش عمره في اخر السنه انه يسقط كده وغيره ينجح. مش هنقول تدبر بقى المستقبل وبتاع والنهايه، لا، خلينا في النهايه الايه؟ في النهايه ما تدبرش في شيء تستسهله انت، ولو تداركته اول الامر لسهلت عليك المؤونه. لما تسيبه يتراكم على بعضه كده وكده يصعب عليك المؤونه. ابسط شيء انت في البيوت كلنا بنعملها. طب روح على الحوض كده وعشان تغسل بعد الاكل، بعد الاكل بيبقى فيه بقايا في الفم. البقايا دي بتبقى كسر، مش ميه سايله. لو سايله كانت نزلت، انما حاجه لسه لازقه في الايه؟ البق، وتقعد تتمضمض. انت لما تتمضمض في الحوض صحيح عمليه سهله وخلاص، وتحط حنفيه الميه وتمشي في ما انتش عارف دي بقى لما يجي في البتاع اللي تحت دي ويترسب الحتت دي تسد الايه؟ وبعدين يجي يوم تلاقي حوض مسدود وتقعد تربك البيت كله. الله، انت استسهلت العمليه انما ما تدبرتش عمليتك ايه. لكن لو انك انت عملت مصفى رقيقه عشان تحوش الحاجه اللي لها سمك، ما تنزلش في الرز، القطع الطعام، قطع اللحمه اللي بتبقى اللي باقيه، كل الحاجات اللي بتبقى باقي دي وترميها اقول لك انت ما تدبرتش. ما تدبرتش ليه؟ لانك انت نظرت الى تسهيل المهمه في انك عملت الحنفيه كده وراحت نازله. ما هي اصل البلوعه اللي انت عاملها ملهاش مصفى دقيقه بحيث انها تسيب دي، وانت فاهم انها هتنزل تحت. لا، ده هتنزل في البتاعه التحتانيه اللي عاملينها بتحوش الثقل دي، وتروح مترسمه وبعدين يبقى ما تدبرش. يبقى اذا الفكر بيفكر عشان يبحث عن المطلوب، بس تشوف المطلوب ده يؤدي لك المطلوب ولا يجيبش لك ضرر. اهو ده بقى ايه؟ التدبر. التدبر بقى احنا بنسميه صيانه الاشياء. صيانه الاشياء. يدبر الامر، يفصل الايات. احنا قلنا معنى يفصل الايات
مش يجيب آية كده عامة زي ما قلنا اللبس اللي بيجيبوه في الجيش ولا في البتاع ده، ايه، بدله يدوها له وبعدين يقعد يجي يلبسها يلاقيها طويله وقصيره وضيقه وواسعه وبعدين يروح يقيفها. لا، هو بيدي كل حاجه ايه بالتفصيل، تبقى ما تنفعش. ولذلك احنا لما يجي واحد يستفتينا بفتوى مثلا، يقعد يحاورني على اننا نفتيه باللي في نفسه. نقول له يا عمي احنا ما عندناش فتاوي تفصيل، احنا عندنا فتاوي جاهزه، انت اللي تجيب مقاسك على الفتوى، مش الفتوى تيجي على مقاسك انت. كل شيء الجاهز فيه شر الا الفتوى، فتوى جاهزه مالناش دعوه، ما بنفصلش فتاوى. يفصل الايات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. لو ان المساله حياه تنتهي كانت بقت سهله، ادي احنا نعمل اللي عايزينه ونقول لك هنموت ونروح ونعمل، نقول لك لكن في لقاء اخر، لقاء اخر هينبش فيه كل ايه، كل تصرف. وبعدين تشوف الاعمال وقدمنا الى ما عملوا من عمل وكانوا ظنينه صالح فجعلناه هباء ايه، هباء منصورا. والله كرماد اشتدت به الريح في يوم ايه، في يوم عاصف، لا يقدرون مما كسبوا على ايه، على شيء. يبقى اذا تعمل العمل وانت موقن بان هذا العمل لا ينتهي بزمنك في الحياه الدنيا، وانما له اثاره في حياه ايه، باقيه. فانت عندك هنا راحه موقوته وتعب ايضا موقوت، لكن في الاخره راحه غير موقوته وتعب غير موقوت. لعلكم بلقاء ربكم توقنون. آية تانية من الآيات اللي قلنا وكأي من آية. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي. مد الأرض، المد معناه امتداد الشيء، يعني الشيء يبقى قدامك كده وبعدين تلاقيه ايه، ممدود. الناس بتاخد المد بمعناه البسط، نقول ده البسط تابع للمد. ولذلك وقفوا مع بعض بقى العلماء يقول لك مين اللي قال ان الارض كرويه؟ الارض ما ايه، الارض مش كرويه، الارض مبسوطه، لان ربنا بيقول هو الذي مد الايه، مد. نقول له طب افهم كلمه مد اولا وافهم كلمه الارض. ما هي الارض؟ هي الارض اللي انا فيها دلوقتي، ولا الارض اللي فيها زميلي، ولا الارض اللي فيها مقابلي، ولا الارض اللي في الشرق، ولا الارض في الغرب؟ اي ارض؟ يبقى لازم تطلق على كل حته في الارض. على الاول انت واقف هنا قد تسير شمالا الى القطب وجنوبا الى القطب الجنوبي، وتيجي تمشي كده بحط خط الاستواء، واللي مقابل لك برضو هناك. تبقى معنى مد الارض انك ان وقفت وتقدمت وجدتها ممدودة امامك، ملهاش سور ولا حافة تنتهي له. فلو انها كانت مبسوطة لكان لها ايه، نهاية، يا مثلث يا مربع يا مستطيل، يبقى لها حافة ولا لا؟ ما فيش حد وصل لحافة الارض وبعدين قال له اوعى تتقدم بقى هنا عشان الهوا اهو، ما فيش. الله، يبقى ما دام ملهاش حافة يبقى مش مبسوطة. فإذا جيت في أي نقطة من نقط الأرض ومشيت تلاقي الأرض قدامك، تلاقي أرض. افهم أن أنت على خط الاستواء أهو، امشي على خط الاستواء، امشي هتلاقي أرض، تلاقي كده. تبقى الأرض ممدودة ولا لا؟ تبقى ممدودة غير إيه، محدودة. ما تكونش إلا إذا كانت مكورة، لا تكون إلا إذا كانت إيه، بحيث إن مشيت تبع خطوط العرض تنتهي إليها، وحسب خطوط الطول برضو تنتهي إليها. يبقى ما فيش سد الأرض كده وقال لك لا ده دي نهاية الأرض واوعى عشان تقع في الهواء، لا ما حصلش، هتقعد كده إيه، تمشي. ولذلك هو الدليل ده اللي كانوا بيستعملوه قبل العملية بتاعت التصوير الجوي. التصوير الجوي لما الأرض اتصورت لأنها إيه، مكورة. قبل كده كان يقول لك ايه، يقول لك انك اذا سرت من مكان وظللت متجها فيه الى الامام تصل الى المكان الذي بدات فيه، وما دام تصل الى المكان الذي بدات فيه تبقى ايه، تبقى لازم ايه، مكوره.
يبقى معنى والارض مددناها اي كل ما مشيت تلاقي ارض قدامك، كل ما مشيت. لا يكون ذلك الا اذا كانت ايه؟ الا اذا كانت مكوره. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا. وجعل فيها رواسي، رواسي جمع راسي، رواسي يعني شيء ثابت، اللي هي ايه؟ والجبال ارساها. يبقى الرواسي يعني هي الايه؟ هي الجبال. والجبال ارساها جه في ايه تانية، ما هو مره يدي الحكم ومره يجيب الحكم وعله الحكم. هنا الرواسي بس، انما في ايه تانية يجيب عله كونها رواسي. وجعل فيها رواسي ان تميد بكم. ان تميد اي تضطرب بكم، يعني دي مسكلات. الله، يبقى مره يجيب الايه؟ الحكم، ومره يجيب الحكم ودليل الايه؟ ودليل الحكم. ودليل الحكم في موقع يجب ان تستصحبه في كل موقع خال من الدليل. ساعه ما تقول ايه؟ رواسي. نيجي بقى بس عشان ما تمدش، عشان ما تضطربش، نقول له ايوه ما تضطربش. ليه؟ قام قال لك الارض دي لو كانت مخلوقه على هيئه الثبات ما كانتش عرضه للاضطراب. انما اللي خلاها عرضه للاضطراب ايه؟ انها متحركه. انها ايه؟ متحركه. يبقى ما دام رواسي لئلا تميد بكم، يبقى معناها ان في حركه. لولا هذه الرواسي كانت ايه؟ كانت تميد. الرواسي شيء راسي ثابت. طب افرض ان احنا عمالين دلوقتي نقطع في الجبال ونقول الجبل ده فيه جرانيت والجبل ده فيه رخام والجبل ده فيه اورانيوم والجبل، وعمالين نقطع في الجبال وننقلها لحتت تانية. قال لك شوف بقى، علشان تعرف حكمة الخالق في حين خلق وحكمته حين دبر. ايه الحكاية؟ قال لك انت الارض لها محيط ولها مركز ولها اقطار. ما دام لها محيط ولها مركز، كل ما تقرب من المركز كل ما تضيق. لو انت خدت البطيخه وخدت الكره بتاعت القشره وقشرتها، تطلع كره تانية من الاحمر تاخد برضه ايه منه، كل ما تنزل تلاقي ايه؟ كره صغيره. الاقطار بتقل على الاول. المحيط اللي هو موجود حول الارض هو ده الايه؟ الغطاء الكثيف اللي عامل ايه؟ زي قشره البطيخه. انما جواه اشياء كثيره جدا. الاشياء الكثيره جدا منها ما هو صلب ومنها ما هو سائل، مش كلها صلبه. ولذلك يقول لك فيه انصهار في جوف الارض. ولذلك كل ما تنزل تلاقي حراره. ما دام كل ما تنزل تلاقي حراره، دي تدلنا على ان لما بيحصل بركان والبركان بيطلع ايه؟ بيطلع سوائل ولا مش سائل؟ حمم سائل كده. يبقى ده جاي منين؟ ومحرق ولا مش محرق؟ أم قال لك ايه؟ اهو ده اللي عامل التوازن. ليه؟ قال لك لان كل شيء مستدير يتحرك في عمليه بيسموها في علم الحركه عمليه الطرد الذاتي. الطرد الذاتي معناه ايه؟ هات بطيخه وحط عليها حته عجينه ولا حته حاجه كده ودور البطيخه، لازم البطيخه تطرد الحاجه اللي عليها. ليه؟ قال لك لان الحاجه اللي عليها دي بقت فيها كثافه وثقل على الحته لحد المركز، وهي لازم تكون متوازنه حاجه واحده عشان تدور. اذا انت لو خدت قطاع من الارض زي ما بتاخد قطاع من البطيخه كده، واخد من المحيط لحد المركز، وخدت من المقابل قطاع زيه ووزنتهم يطلعوا قد بعض تمام. ان كان فيه ميه، ان كان فيه حديد، ان كان فيه زلط، ان كان فيه رمل، كله. ليه؟ قال لك لانك لو نقلت حته جبل وعمال تاخد منه رخام وتاخد منه جرانيت، خف من هنا ولا ما خفش؟ خف من مكانه، انما هيوضع في مكان تاني ولا لا؟ ولو وهو ماشي في العربيه هيتوضع هنا ويتوضع هنا ويتوضع هنا ويتوضع هنا ويتوضع هنا. لما يتوضع هنا ولا تكونش باطن الارض فيه سيوله،
لما يتوضع هنا يقوم السائل تحت يروح على الحته بتاعته اللي كانت زمان، يقوم عشان يدي ايه؟ يدي التوازن. لو كانش هذا التوازن كانت العمارات اللي انت شايفها دي كانت وقعت من دوران الارض. يبقى لما بتبني عماره في مكان تقول ما انت زودت الثقل على المكان ده. طب هو انا جبت الحاجات دي منين؟ ما انا جبت التراب والرمل والزلط من حته تانية، هي خفت هناك وتقلت هنا. لما تتقل هنا تروح السائل اللي تحت يروح لحد هناك بالاستطراق يعوض الايه؟ يعوض المسألة. عملية بقى العلماء يدوخوا فيه ويدوخون فيه، وربنا ايه؟ يحلها لنا. يدبر الامر. ايوه. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي. الرواسي الجبال ده مش بس عشان ما تمدش، لا ده فيها حاجات احنا دلوقتي بنستنجد بيه. الارض الخصبه كانت بتزرع علينا وبتدينا قوت ومش عارف ايه وبتاع وحاجات زي دي، وكانت الصحاري والجبال مهمله. لما الارض ضاقت بينا بقينا نبتدي نعمل ايه؟ نروح بقى على الجبال ونطلع فيها العناصر والمواد ومش عارف ايه، ونصدر ده عشان نجيب قمح ونصدر. الله، الصحاري اللي كانت زمان الناس قاعده فيها تلهث من العطش ولا تجد فيها شجره واحده، يقول لك ربنا يروح مفجر فيها عيون بترول. الله، يبقى اذا كل قطاع من الارض فيه خير مساو لاي قطاع اخر من الارض، بس كل حاجه لها زمن. دي تطلع النهارده ودي تطلع بكره ودي تطلع بعد وتطلع بعد. ولذلك يجي الحق سبحانه وتعالى في الجبال، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل انكم لتكفرون بالذي خلق الارض في يومين وتجعلون له اندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها. اهي الرواسي اهي من فوق، وبارك فيها وقدر فيها اقواتها. الله، اذا الجبل اللي انت بتشوفه ده مخزن قوت، مخزن قوت، مخزن قوت اما مباشر واما غير مباشر. اما غير مباشر فان احنا النيل اللي جاي لنا ده المطر بيجي من عندنا احنا، ده بيجي في حتت تانية. شوف المطر اللي بيجي في الحبشه ده ولا مش عارف ايه، قال يجي لنا احنا نيل، ويمكن هم ما عندهمش زرع واحنا عندنا ايه؟ واحنا عندنا زرع. الله، جاي لنا من هناك. قال لك وهو جاي بينزل على الجبال فبيفتت الشمس بتشقق الجبل السطحي من فوق، يقوم نازل الغريان منه وينبرد، وهو نازل كده يجي لنا الطمي بتاعه الحلو ده. الطمي بتاعه الحلو ده يجي على الاراضي عندنا نقوم نزرعه ويطلع لنا منه الزرع. يبقى مخزن القوت الاساسي ايه بقى؟ الجبل. الجبل. ولذلك قلنا زمان انك لو نظرت الى الجبال والوديان تجد عمليه عكسيه. الجبل بيبقى كده، مش كده؟ اهو اعلى ضيق وتحت قاعدته ايه؟ واسعه. طب تعالى بقى للوادي، ادي جبل تاني اهو، يبقى الوادي اهو، يبقى راسه فين؟ وراس الجبل فين؟ يبقى راس الفضاء في الوادي اسفل، وراس الجبل في السمك الكثافه اعلى. لما ينزل منه الغيريان دي والبتاع والحاجات دي يجي يعمل ايه؟ يروح فين؟ يروح في الوديان. الوديان تزيد والقمم ايه؟ تنقص. الوديان تزيد خصوبه على قد ما السكان ايه يزيد. كل يوم القمم تتناقص والوديان ايه؟ والوديان ترتفع. طيب، وقد يكون قوتا غير مباشر بالمواد اللي احنا بنطلعها من الجبال دي، وبعد ذلك نصدرها ونجيب بها قوت، نجيب بها ايه؟ نجيب بها قمح، نجيب بها ذره، نجيب بها اي حاجه. اذا قول الحق سبحانه وتعالى، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل انكم لتكفرون بالذي خلق الارض في يومين وتجعلون له اندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها. طب قل بارك فيها في ايه؟ في الجبال. قال لك في الجبال لانها اقرب حاجه. وقدر فيها ايه؟ اقواتها. او في الارض. طب ما الجبال في الارض ما هتعود اليها كلها ولا لا؟ وقدر فيها، كلمه وقدر فيها ايه؟ اقواتها. طب وايه يعني قدر؟ قال لك ايوه، لان القوت ده عايز استمراريه استبقاء الحياه. فلو ان الجبال دي هشه ونزل عليها المطر كان يعملها مره واحده ويخلي الارض زي ايه؟ والارض تقعد تزرع لها 10 سنين والطبقه الفوقانيه ما يبقاش فيها ذرات، يقول لك لا ده انا هديها لهم بقدر.
الحراره والرطوبه تخلي الجبل يشقق شويه من فوق، وبعدين المطر ينزل ياخد الشقق ده وينزل يبرده، وكل سنه بالشكل ده شويه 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 شويه، عشان تبقى ايه؟ فيها استبقاء للايه؟ للحياه. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا. شوف بقى، شوف الجمع بين الرواسي دي شيء ثابت كده، شيء البتاع، وانهار ميه سايله. ولذلك لما يجيب لك ضدين ده سائل استطراق وده، ولذلك لما جه موسى ضرب البحر بالعصا عمل ايه؟ قال فكان كل فرق كالطود العظيم. الله بقى في الميه جبل، قال لك ايه؟ هو اللي خلق بالاسلام كن. وانهارا وجعل فيها رواسي وانهارا. النهر ده عادة يطلق على العذب دائما، وإذا أطلق على البحر يبقى بالتغليب. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. يبقى معنى كلمة نهر معناه إنه إنه يكون عذب. ومن كل الثمرات. شوف رتب الثمرات على ايه؟ على انهار، لان الثمرات عايزه ميه، مش كده؟ وعايزه غريا وارض خصوبه، يبقى من الايه؟ من الجبال. يبقى دي ترتيب طبيعي ولا مش طبيعي؟ يبقى ترتيب طبيعي. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا. وكلمه بقى مد الارض بناخد منها ان الارض ممتده، اللي تضيق به الحياه في مكان يخطو هيلاقي ارض. فارض الله واسعه، مش كده؟ ارض الله الم تكن ارض الله واسعه فتهاجروا فيها، وممتده قدامكم، ما هيش فيها يعني ما فيش فيها حواجز ولا هو هتتنقل. الفساد اللي في الكون ناشئ من ايه دلوقتي؟ الفساد اللي في العالم، فساد السياسات، فساد الاضطرابات، فساد الثورات، كل دي فساد الاجتماعي ناشئ من ايه؟ من ان احنا عايزين نعوق مد الارض. ساعة انا ما اجي اطلع من مصر بتاع ليبيا يقول لي اوعى تتحرك لاضربك بالنار، وبتاع السودان يقول لك اوعى تحتلني، وبتاع يبقى اذا بيعارضوا بيعارضوا حكايه مد الارض. مد الارض ده كان مفهوم كما قال الحق في سوره الرحمن: والارض وضعها سخرها واخضعها لمين؟ اي ارض؟ طب واي انام؟ يبقى الارض كل الارض للانام كل الانام. فاذا لم يتحقق المبدا القراني سيظل العالم في صراع. لو ان الارض فيه بلاد مش لاقين اللي يعمرها، يبقى بلاد بتشكو من من انها مش لاقيه ارض بلا رجال، وفيه رجال بلا، اهو احنا مثلا رجال بلا ارض، وفي اماكن تانية ارض بلا ايه اللي عامل دي؟ الحواجز اللي احنا عاملينها. مش الارض وضعها للانام كله، الارض كل الارض للانام كل الانام. حين تحل هذه القضيه كما قلنا في الامم المتحده: انتم كنتوا عايزين تنجحوا حققوا المبدا والارض وضعها للانام. ان كنتوا عايزين العالم يرتاح اعملوا العمليه دي، اللي تضيق به المكان ده يروح مهاجر، ما تعملوش العوائق وتعملوا الدوش دي. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات. الثمرة هي الغاية من أي زرع. الثمرة الغاية من من أي زرع. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. لما يكون تقول رجلين اثنين، طب ما هي رجلين كفاية ما دام رجلين هي نفسها مثنى. اثنين قال لك لا، لأن في الاستعمال قد يستعمل الزوج ويراد به شيئان. اديني زوج أحذية. الدقيق في التعبير اديني زوجين، يعني فردة يمين وفردة، لأن كلمة الزوج مفردة بس لا تستعمل إلا في شيء له مثل، ما تستعملش إلا في شيء له له مثل. يبقى هي مفردة، انما لازم نستعملها في شيء مش زوج، يعني العدد الزوجي زي ما بنقول، ولذلك يقول جاء من عدد فرد وعدد وعدد زوجي. نقول له لا، الزوجي مش اثنين،
الزوج فرد بس له مثيل مثله، ففي الأحذية يبقى فرد يمين وفرده في الإنسان ذكر وإيه وأنثى. الله كل حاجة من كل شيء خلق، ومن كل شيء خلقنا إيه زوجين. والآية بقى اللي تدلنا على أن المعنى ده صح في قول الحق سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، 8 أزواج. كم زوج؟ 8. من الضأن 2 ومن المعز 2، وبعدين هيقول ايه؟ ومن الايه؟ الابل 2 ومن البقر 2. ايش اجمعهم بقى كده؟ ادي ضأن ومعز وابل وبقر 4، لكن هو بيقول 8 أزواج، يبقى كل واحد من الأربعة ايه؟ 2 زوجين، زوجين 2. والا لو كانت بقى 8 أزواج يبقوا كام بقى؟ 16. لا دول 4. الضأن في التفصيل 8 أزواج دي في الإجمال. هات التفصيل: من الضأن 2، من المعز 2، من الإبل 2، من البقر 2. يبقوا كام؟ 2 في 4 بكام؟ ب8. يبقى ما دام 2 في 4 ب8 يبقى الزوج يطلق على الاثنين ولا على واحد بس؟ على الواحد. زي توأم، الناس تفهم ان توأم يعني ايه؟ ان اثنين. لا، التوأم هو واحد معه مثله. يبقى لما تجيب لي 2 تقول ايه؟ توأمين او توائم. ما تقولش للتوأم يعني الاثنين، لا، هو واحد بس معه ايه؟ زي الزوج ايه؟ زي الزوج تمام. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات. لا احنا نسينا نقول في حكمة الانهار. انهار اذا استعرضت كده انهار الدنيا كلها تجد الانهار مجاريها دائما تصب في بحار. يبقى دليل على ان منسوب النهر اعلى من منسوب البحر. ليه؟ قال لك لانه لو واطي يقوم يطغى ماء الايه على النهر، تقوم لما نيجي نشرب ما نعرفش نشرب، لما نيجي نزرع ما نعرفش نزرع. يقول لك ايه؟ يبقى اذا الماء العذب اللي له مهمه ثانيه غير مهمه الماء الملح لازم نخليه هو العالي، عشان العذب اللي ناخده بزروعنا ولشربنا وناخده، والباقي يبقى يروح فين؟ في الايه؟ في البحر. ولذلك علشان تعرف الحكمه دي يقول: بينهما برزخ لا يبغيان. ومن العجيب ان البرازخ معموله على هيئه الانسياب. ازاي؟ مش جينا عند البحر كده وعمل لنا جدار طويل عادي كده عدل عمودي؟ لا، ده منسابه. تلتفت تلاقي الشط كده سنتي ميه، وبعدين تقدم خطوه بقت سنتين، بقت 3، بقت 4، بقت 5، بقت مش عارف ايه. دي كلها دعائم. لانك لما تحب تبني حائط سهل بتعمله ازاي؟ تعمله عريض من تحت. اهي دي بالشكل ده. شوف بقى قد ايه. لو اتعمل جدار كده يبقى ضرب الميه انما دي ضرب كل ميه في جزئيه بسيطه، ده سنتي وده 2 سنتي وده 3 سنتي لحد ما ينزل في الايه؟ في الغريق. ومع ذلك اذا جيت عند على الشط ده اللي فيه ميه مالحه وحفرت يمكن تلاقي ميه ايه؟ طب ما فيش، ده الميه استطراق ورمل. ازاي دي؟ قال لك اهي دي بينهما برزخ لا ايه؟ لا يبغيان. وتروح تتعجب تلتفت تلاقي على بعض مثلا في العريش. رحنا في العريش لقينا على الشط النخيل، والنخيل ده بيسقى بالماء. ازاي ده ربنا عامل فيه خاصيه انه ياخد الماء يلوه جداول عذبه يعله ايه؟ سلكه ينابيع في الارض. فسلكه ينابيع في الايه؟ في الارض. ولما في الفلاحين عندنا يدقوا طرمبات يقول لك ده طرمبة فلان بقى ميتها حلوه وطرم لا ميتها حادقه. الله ايه الحكايه دي؟ طب ما هم تحت مختلطين برضه. بس لا، ده مسارب شعيرات كل حاجه ماسوره. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين 2. يبقى 2 عشان تؤكد الايه؟ العمليه ان الواحد اسمه ايه؟ زوج. يغشي الليل النهار. يغشي الليل النهار.
الله. يبقى اللي كان الاصل موجود ايه؟ نشوف كده النهار، وبعدين عمل ايه؟ يغطي النهار بمين؟ يغشي يعني يعمل غشاء، غشاء يعني غطاء، يعني يجي ظلمة الليل تيجي على الايه؟ على النهار. إيه؟ ومرة ثانية يقول ايه؟ فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله. مرة يجيب الليل يغشيه على النهار، ومرة ايه؟ يمحو آية الليل ويجعل آية النهار ايه؟ مبصرة. وهي دي اللي قلناها زمان، في جعل الليل والنهار ايه؟ خلفة. خلفة. الليل والنهار ايه؟ خلفة. خلفة يعني ايه؟ ما هو يغشي الليل النهار، يبقى الليل هيخلف مين؟ طب فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، يبقى مين اللي خلف؟ يبقى النهار خلف الليل. يبقى مرة النهار يخلف الليل، ومرة الليل يخلف الليل. طيب حال قوي. احنا دلوقتي بنشاهد العملية دي، احنا مثلا بالليل دلوقتي وبعدين النهار هيجي، صحيح ده صح. انما طب في اول خلق الاشياء، اول ما خلق الله الكون، ما دام الليل ربنا جعله خلفه يعني يخلف ايه؟ طب وربنا جعل النهار اخر خلفه يبقى يخلف ايه؟ طب هات بقى في اول خلق كده، اول خلق ان هو اللي يوجد اول وبعدين الثاني خلفه، ان كان الليل اتوجد الاول يبقى صحيح النهار هيجي يخلف الليل. طب وان كان النهار الاول يبقى الليل هيجي يخلف النهار. طب في الاول كده الليل الاول يبقى النهار هو اللي هيخلفه، انما الليل ده هو ما خلفش نهار، ده ابتداء. هو بيقول الليل والنهار ايه؟ الليل والنهار خلفه، يبقى الليل خلفه والنهار. فاذا نظرنا الى الان ده صحيح، انما لو ردناها بقى الى الاصل الاول، ان كان الليل سابق يبقى ما بقاش خلفه، ما خلفش نهار لانه ما كانش فيه نهار اهو. طب وان كان النهار هو السابق الاول يبقى هو ما خلفش ليل، والليل هيخلفه، يبقى النهار والليل مش خلفه. لكن آية ربنا بيقول الليل والنهار ايه؟ فكل ليل خلفة لنهار وكل نهار خلفة. نقول له ده الكلام ده صح دلوقتي لما نشوفه، انما طب في اول الخلق نقول لازم الآية تصح ان في اول الخلق ايضا الليل كان خلفة والنهار خلفة، لازم تكون كده. طب دي ازاي؟ قال لك اسمها دلائل الالتزام. لو ان الارض مبسوطه وربنا خلق الكون، ان كان قد خلق الشمس مواجهه للسطح يبقى النهار اتوجد اولا، وبعدين تغيب الشمس عن السطح يبقى يوجد مين؟ الليل. طب وان كان خلق الشمس غير مواجهه يبقى يجي الليل اولا وبعدين تواجه فيجي النهار، مش كده؟ الله. تبقى اذا يا ليل ما يخلفش نهار، يا نهار ما يخلفش ليه؟ وهو قال ده خلفه وده خلفه. نقول له لا يمكن ان يكون الا ان يوجدا معا في وقت واحد، فتدور الارض، فاللي كان نهار بقى ليل واللي كان نهار ليل بقى نهار، وهكذا من اول وجود الليل والنهار ومن اول وجود الشمس والايه؟ والارض. ولذلك هناك في سوره ياسين بيوضحها شويه، يقول ايه؟ لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، ولا الليل. في عرف العرب كانوا فاهمين ان الليل هو اللي سابق وبعدين الشمس تطلع. ليه؟ قال لك لانهم كانوا يؤرخون الشهور بالقمر، فيدخل الشهر بليله لا بنهاره. هو رمضان بيدخل بالنهار ولا بالليل؟ يبقى الليل، يبقى اكن الليل هو مين؟ الليل الاول. فقال لهم لا، ولا الليل سابق النهار. انا معكم في ان النهار لم يسبق الليل، لكن مش معاكم في انكم تعتقدوا ان النهار ان الليل ولا الليل ايضا سابق النهار. طب يا رب لا ده سابق ولا ده سابق، يبقى ازاي يقول اثنين اتوجدوا وقت واحد؟ وهذا لا تكون الا اذا كانت الارض مكوره، فما واجه الشمس كان نهارا وما غابت عنه الشمس كان ليلا، وبعد ذلك يخلف ذلك ويبقوا موجودين في ان واحد. وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. بس الثمرات ده كل شيء في الوجود مكتوب له ان يتكاثر لازم يكون زوجين. ومن كل شيء خلقنا زوجين. فسبحان الذي خلق الازواج كلها. الله. يبقى اذا كل ما يتكاثر لازم يكون فيه ايه؟ زوجين. كنا نعرفها زمان في الاشياء اللي هي في النبات، وكنا نعرفها في الايه؟ في الحيوان. في النبات كنا بنلقح النخله بالذكر ولا لا، وفي الحيوان بنخلي الفحل ايه؟ يخص بالانثى كلها. فسبحان الذي خلق الازواج كلها مما ايه؟ تنبت الارض إيه؟ وايه؟ ومما لا تعلم. وبعدين العلم علمنا اشياء، فجه في الكهرباء قال لازم سالب وموجب عشان توجد شراره وتوجد مش عارف ايه، وبعدين فلان مع لازم على الالكترونات الله بتاعت الذره. اذا كل حاجه فيها تكاثر لازم يجي فيها ايه؟ فيها زوجين. يبقى سبحان الذي خلق الازواج كلها ومن كل شيء خلقنا زوجين، ومن الثمرات زوجين. ما تقولش هي دي بس، لا كلها كده. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون يعني يفركوا المناظر اللي بيشوفوها دي عشان يصلوا إلى الإيه؟ يصلوا إلى لب الإيه؟ إلى لب الحقائق. آية تانية برضه وكأي من آية أدي آية هي. وفي الأرض أهي دي اللي احنا عليها بقى قطع متجاورات. في الأرض قطعة معناها جزء من كل متحد في العناصر. معنى قطعة يعني قطعة لحم، يعني ايه؟ خدنا حتة لحم من اللحم، يبقى معنى ايه؟ قطع متجاورات. ادي الاعجاز في انها متجاورات، يعني مش الارض عملناها كده عجينة واحدة استطراقية وبتاع، لا ده احنا عملناها علشان مناسبة التربة او الارض لكل طقس، لان في طقس حار، في طقس مثلا معتدل، في طقس بارد، في كل حاجه لها ايه. ومن العجيب انها موضوع فيها الاسرار اللي يحتاجها الكائن البشري، لان الكائن البشري هو السيد اللي كل حاجه بتخدمه. ولذلك علماء يعملوا لك حزام، يقول لك حزام الموز، حزام الذره، حزام مثلا القمح. البلاد البارده عايزه حراره تاكل مش عارف ايه. الله شغلانه ايه؟ يبقى كل حاجه ما تجيش مش سايله كلها ويا بعضها، لا كل حاجه مناسبه لمين؟ مناسبه لطقسها ومناسبه لانفعالها. وفي الارض قطع ومتجاورات. ادي الاعجاز بقى، متجاورات. تزرع تقوم تلتفت تلاقي الجوافه بتاع الحته دي غير الجوافه بتاع الحته دي، ترمي العنب بتاع الحته دي غير العنب بتاع الحته دي، القمح بتاع مش عارف فلان، الذره يقول لك ده ذره فلان، يقول لك ده مش عارف. يبقى كل حاجه ويسقى بماء ايه؟ بماء واحد. يسقى بماء واحد. قال لك العلماء بقى لما يجوا اللي بعيدين عن منطق السماء يقول لك ده في عمليه الاختيار والانتخاب تقول له الاختيار يتطلب مختارا، والمختار لازم يكون عقل عشان يفصل دي من دي ويطلع دي ويقول لك دي هي اللي مفيده، والانتخاب كذلك. تقوم تقول هي للنباتي الجزيرات فيها خاصيه الايه؟ طب انت قلت خاصيه الاوان لا الانابيب الشعريه، الانابيب الايه؟ قال لك ده النبات بيتغذى بواسطه الانابيب الشعريه. ايه يا سيدي الانابيب الشعريه؟ قال لك الانبوبه من الزجاج اذا كانت زي الشعره يعني ضيقه قوي، يقوم تحطها في حوض تقوم تطلع فيها الايه؟ الميه تعلو عن مستوى الاناء، فبتطلع عشان تروي بقى الفروع والغصون والورق واللي مش عارف ايه. طب عالي يا سيدي وسلمنا دي، طب هنكدبك في دي وهنجيب اناء ونحط فيه ميه وندي فيه مواد متعدده ونذيبها فيه واختلطت بالسائل ونحط فيه الانابيب الشعريه. صحيح السائل كسائل هيطلع في مين؟ في الانبوبه،
انما الانبوبه دي مش هتاخد ماده والانبوبه الثانيه تاخد ماده، كل انبوبه هتاخد ايه؟ كل المواد. لكن الشجر مش كده، الشجره تبقى مزروعه دي تمص الانبوبه الشعريه بتاعتها، تمص اللي هي عايزاه وتسيب اللي مش عايزاه. يبقى لازم يكون فيه فاعل مختار، لازم يكون فيه ايه؟ فاعل مختار. يسقى بماء واحد، الماء هو اللي هيسيل، بيسيل المواد كلها. فلو ان المساله زي انابيب الشعريه كان اللي طلع في كل شجره ايه؟ مثل اللي طلع في الشجره الثانيه. نقوم نقول له لا ما بيطلعش، دي بتاخد اللي ينفعها وبس وتطرد اللي ينفعها. دي بخاصيه الايه؟ الانتخاب، ولا بقدره القادر الذي قدر فهدى؟ قدره القادر الذي قدر فهدى. والى لقاء اخر ان شاء الله.